اش داك المنشور اللي درتي في الفيسبوك على الجزائر وقلت فيه الخراب المقايضة شوف الخوت، انا الجزائريين خوتي وحبابي وتعرفوا هذا الشيء، وحنا خوت، ومشيت للجزائر وكبروا بيا، وفي اللايفات زعما صراحة الله كان عزازين عليا. يعني انا ملي الا نشرت شي حاجة هكا تنضحكوا في اطار خاوه خاوه، راه زعما انت حنا بحال يعني ما كاين لا استهزاء لا والو. كي تنطلعوها على بلادنا راه كنطلعوها عادي. الناس اللي بغي ياخذوها من ديك المسالة ديال لا الحساسية وهذا، ويعني راه ما كاينه لا خاوه خاوه لا والو. يعني نجمعوا راسنا، نجمع ما فهمتي، نجمعوا راسنا والسلام عليكم. حتى حنايا حنا كنت انا بعدا شخصيا كنتعامل مع الجزائريين كما كنتعامل مع المغاربة، ما عنديش الفرق بتاتا، ما عنديش كاع بتاتا، بحال المغاربة بحال الجزائريين بحال نكونوا واضحين في هذه القضية هذه. فهاد المسالة ديال لا ولا الجزائريين عندك معاهم، عندي ما خويا ما عندي ما عداوة مع الجزائريين لا والو. انا مشيت قلبت لقيت الدينار ديالهم واكل العصا، السلام عليكم. يعني شنو المشكل؟ خي امين، كيفاش هذيك القضية ديال واتساب، هذاك ال message اللي كيصيفطو مؤخرا، هذاك ال message اخويا باش توافق على ال term of use ديال فيسبوك، حيت واتساب ديال فيسبوك، ولا ما وافقتيش غيسدوا لك. المهم ان شاء الله غنحاول ندير فيديو على هذا الموضوع هذا فيه تفصيل بشكل اكبر. بحال زعما الا ما وافقتيش انت ما موافقش على الشروط ديالهم، اذا ما يمكنش لك تستخدم الواتساب. هذا هو اللي.